السلام عليكم. معكم شيوات سهله مع فاتحه. اليوم جبت لكم شاطر ديال الخضر والسمك ديال العراضات والضياف. جميع الخضر فيها الفرماج، فيها الكنابي، فيها الكروفيت، فيها الكالامار، فيها السوريمي، الزيتون، بيض السمان، كلشي تنحضروه في هذا. المهم ان الخضر اول حاجه تكون جديده. بسم الله. تنشدو الخص تنغسلوه قبل واحد 4 سوايع باش ينشف معنا، وتنغسلو هو الاناناس اللي غنزوق بها شلاضه تنغسلها حتى هي، ضروري نغسلوها مزيان. وتنبداو عندنا الكروفيت تنديروا ليه الشرموله ديالته، تنديروا فيه قزبر ومعدنوس والبزار والحامض والثومه والزيت البلديه، وتا الكالامار حتى هو تنحضروه نفس المقادير حتى هو. ما تنكثروش الملحه باش الحوت راه تعرفوا انه مالح. تنديروا الكروفيت والكالامار بنفس الطريقه، الثومه والبزار والزيت البلديه والحامض. تنصوطيو فوق بوطه تكون عاليه باش ما تطلقش لنا الماء، ومن بعد تنوجدوا المايونيز ديالنا باش نخلطوا الزر عليه هو ابلي، تنخلطوه بالمايونيز. انا بغيت نوريك معكم هذا المايونيز كيفاش تنخدمو. تندير المطرد وتندير البيض والملحه والخل الابيض، هو باش نطلع المايونيز، وتنديرو بشويه بالزيت حتى تيولي عقد. ومن بعد ملي نطلعوا داك المايونيز نخدموه مزيان، تنشدو داك الابلي اللي سلقناه بالملحه، تنديرو مع الفلفله مشويه ولا انا صوطيتها. وهذا كاين الطون، كاين الفلفله صفراء وحمراء والمايونيز والبزار والخل ومليحه. عاوتاني تنشدو هاد خيزو واللوبيا نفس المقادير اللي تندير في خيزو تنديرو في اللوبيا تندير فيها قزبر ومعدنوس وتندير فيها الخل، ونفس الوقت تنديرش الحبق. هاد الباربه والخيار والبطاطا نفس المقادير حتى هما فيهم البزار. انا البطاطا تندير فيها شويه البزار وشويه ديال البصله بودر والملحه والخل الابيض وشويه الزيت البلديه. ونفس المقادير تنديروا الباربه. تنشدوا هذيك الاناناس تنقطعوها، النص اللي تنقطعوها هو اللي باش نخلطوا بها ليشو. تنثبتوا هاد الاناناس من الجناب حتى تيثبت، وتنحطوا ديك الخضيره. تنحاولوا نفرقوا اللوان، نحطوا البيض بوحديتو والحمار وداكشي، تنخالفوا اللوينات. الخضره نفس الوقت مشخمله وتنخالفوهم، تنديروا الجهه من هنا والجهه من هنا، اللي يجلس يحاول ياكل اللي من هنا واللي من الليل. نفس الخضره تنحطوا الخضره كامله. هاد لي شو اللي قلت لكم هو اللي تندير فيه الدانون والزبيب والقرقاع والمليحه وشويه ديال المايونيز. انا هانتوما شفتوني انا حطيت كلشي، حطيت الحوت، حطيت الكالامار، داكشي اللي صوطيت. البنات انا راه تبت هذه، والديكور اللي درت في الوسط راه من بعد غادي نشاركها معكم شي فيديو واحد اخر. دابا الفيديو تيجي طويل، من مره اخرى ان شاء الله غادي ندير معكم الكنابي اللي حطيت. هذا الكنابي اللي فيه الكروفيت والزواق ديال الشلاضه. تنتمنى تكونوا فهمتوني، وشكرا البنات على التعليقات ديالكم اللي تتخليو ليا. وما تنساونيش في الضغط على زر الاعجاب، واللي ما دايراش ابوني تشترك معنا. وشكرا على المشاهده، الى اللقاء.